صحة رمضانكم، صحة فطوركم. كالعادة رانا على المباشر، ماشي حنطولوا كيما مداري. عندكم l'occasion باش تربحوا معنا des cadeaux شابين بزاف. تحياتنا ليكم اللي راكم تشوفوا فينا في ديوركم، تحياتنا الناس الغربة راهم يتبعوا فينا تاني، تحياتنا ليكم اللي راكم خدامين، اللي راكم تتبعوا في الحصة تاعنا، الاوفياء تاعنا. كيما مداري، كيما كل يوم على قناة البلاد وعلى المباشر. نعم، رانا على المباشر باش نربحوا لكم le maximum تاع les cadeaux avec notre sponsor Géant. Des cadeaux شابين بزاف، bien sûr des micro-ondes، عندكم des plaques chauffantes، les démos، les cuisinières، les fours électriques، عندكم ثاني les mixeurs، عندكم les téléviseurs، les LED، عندكم les climatiseurs، عندكم كلش، يعني خيرات كبار الحمد لله ربي يسر. نقدموا كلام، ما تنساوش الرقم اللي راهو في اسفل الشاشه وين تقدروا تتصلوا بنا على المباشر، و déjà بزاف الناس راهم يتصلوا بنا وناخذوا اول مكالمه. الو، نعم. الو، صحة فطوركم. صح فطورك، واش راك الاخ؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله. صحتك بخير؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله. منك تعيط لنا الاخ؟ ثم لاباس، من واد السمار. ايه، تحياتنا الناس واد السمار. الله يشفى. صحة فطورك. ان شاء الله. صحة فطورك. الله يسلمك ان شاء الله، الله يسلمك وصحة فطوركم انتم وجميع اعضاء قناة البلاد. ربي يحفظك، ربي يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. كيفاش رمضان، كيفاش هو جايز لحد الان؟ لاباس؟ رمضان والله العام هذا الحمد لله يا ربي. العمل، نروحوا العشيه، نروحوا تراويح. كاش ما نقضيو، لا كاش ما نقضيو للدار. الوزير الداخلي راه مزيرني، ونعاود نرجع للدار، نفطروا، نصليوا المغرب، ومن بعد نروحوا التراويح، ونعاود نرجع كاش تحلية وخلاص. مليح. ونستناو السحور. تسمى المدام هي مزيراتك المدام؟ اه، مزيره الحاله، راهي مزيره في رمضان، الهضرة والو. اه، الحالة ما تفوتش كاع. قلنا وشنو هو الطبق اللي يعجبك؟ يعني وشنو هو الطبق اللي هو يكون فوق الطابله يعني كل رمضان، هذا رمضان؟ احنا اصلا من الشرق، عندنا الشوربه، ماشي الحريره كما حريرة. احنا عندنا لا لا، عندنا الشوربة الفريك. اه، شوربة فريك، ايه d'accord، معليش. شوربة فريك، شوربة فريك. ومن بعد؟ ومن بعد طبق الحلو، كيما اليوم درنا ال roulé. شاولا من الشوربة فريك للحلو. ايه، هذا الطبق الثاني. الطبق الثاني الحلو. هذا. الله اكبر. مرقه حلوه، انتم ما نعرف واش تقولوا لها معنا. ومن بعد تعاود تولي ال roulé. لا لا، اليوم قلت لك، اليوم رانا درنا roulé، اليوم deuxième plat درنا roulé. Roulé poulet؟ Roulé بال viande hachée و fromage. الله يبارك، الله يبارك. وباش تسحر الاخ، باش تسحر؟ انا ما نسحر بالروز بالبوراك، ما نسحر بالروز بالحليب، انا نقه طعام باللبن. طعام باللبن، خفيف ظريف. Oui. خفيف ظريف. خفيف ظريف. وشنو هذا هو السحور تاعي. وشنو éviter شوية اللبن قبل ما ترقد، éviter، parce que دير واحد المنامات شوية bizarres. لا لا، انا نسحر، نروح نصلي الفجر ونريح ونروح نخدم. ما الحمد كانش لله. هذه، ما نرقدش بعد السحور. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، ما كانش الرقاد بعد السحور. بعد السحور راني في الجامع، نروح ان شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الواحد الله. يسترزق على روحه العمل. ما شاء الله. Donc كما قلنا مع notre sponsor Géant تربح معنا des cadeaux شابين بزاف. نطرح عليك اول ان شاء الله، ان سؤال. شاء الله. اول سؤال. انا عندي l'électroménager تاعي في الدار كاع Géant. وزير الداخلية راه مهبلني على ال pétrin. عندي تلفزيون Géant، عندي ال cuisinière Géant، عندي les démos زوز Géant. قلت لها ان شاء الله راني مع هذه الحصه، ان شاء الله بالك نجيب لك، بالك انا ربي هي انت تربح وحنا ان شاء الله نربحوا. مالا الله يبارك، مالا normalement حنا نعيطوا لك ونسيو نربحوا من عندك، الله يبارك. والله غير l'électroménager تاعي كاع ما Géant. الله يبارك، الله يبارك. من نهار اللي فتحوا تاع centre commercial، داروا les remises هذوك، شريت من ثم matériel كاع. تعرف لا يا خويا، والله تعرف لا. بقات لي، والله غير بقات لي هذه ال pétrin. وزير الداخلي مهبلني، قلت له اصبر ان شاء الله بالك نجيبوها مع انت تربح. مالا شوف، اول سؤال، مالا على بالي يعجبك، مالا على حساب مصباح راك تقول لي الزوجة الكريمة راهي مزيراتك، مالا تبع مليح، اول سؤال راح يعجبك. Alors اول سؤال. سهل لي برك، سهل لي برك. لا لا، تكون فاهمك. شوف، نطرح عليك سؤال، بعد نطرح عليك السؤال نقح نقح، ما تخافش، ما تكسرش كاع راسك. الله يسترك. Alors السؤال الاول يقول: من هي الاميرة التي لا تقبل الزواج الا بمن يغلبها في المصارعه؟ حب يقول شكون هذه الاميرة اللي ما تقبل ما تزوج مع حتى واحد غير اللي يغلبها. Tapis. ما مصارعة. فهمتش، ما فهمتش السؤال، ما فهمتش. من نعاود لك سؤال، من هي الأميرة التي لا تقبل الزواج إلا بمن يغلبها في المصارعة؟ تسمى هذه الأميرة ما تزوج مع حتى واحد غير اللي يغلبها في المصارعة، تسمى تدق معاه، تضارب معاه، اللي يغلبها تتزوج معاه. ونعطي لك un indice. ها. بلاد المغول اللي كانوا محتلين العالم زمان، مغول. جنكيز خان، وهذه تكون وهذه خت جنكيز خان. يعني عطيت لك 6 ثواني. يا ربي يا ربي. لازم tapis، sinon ما تزوجش. خرج علي tapis، حاب تزوج خرج علي tapis. هاي اربح تتزوج معاه، ما ربحش. ياسا. Non، لا. أميرة لا تقبل الزواج غير مياسا، لا. لا لا، مياسة ما تتضاربش tapis، لا لا، تتزوج direct. لا لا، مياسة dommage. بريختي. ها. بريختي. بريختي هذه والله العظيم. بريكسيا. بريخسيا هذه والله ما عنديش يعني. المغول هذه. هذه من المغول. انا عطيت لك وخت وحفيدة جنكيز خان، يعني جنكيز خان. خلاص. احنا اليوم ما جبناش، خلينا نتهرسوا من عند وزير الداخلية وخلاص. والله العظيم كيفاش نديروا دوك؟ كيفاش نديروا؟ قلت لك عاود ما كانش. كيفاش نديروا دوك؟ واش راح نديروا دوك؟ كيفاش راح نديروا؟ هيا قولوا لي كيفاش نديروا واش؟ وزير الداخلية قال لي خطلون هكا، ما نعرف. اها، وشنو؟ خطلون. با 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 با. هذه الاجابة تاعو مش تاعي. اما لا جبتها سوا سوا بالبركه. فيك الله يسترك. شد، واش راح دير بلا بيها؟ كيفاش راح دير بلا بيها؟ صوفاتك. الله صوفاتك. يسترها. عرفت؟ هاي تصفيقه، هاي ليك هاكاك، هاي ليك، هاي ليك تصفيقه حرارة جوجل، تحية جوجل. الله يسترك ان شاء الله، الله يخلينا ليه ديما. اللهم امين، اللهم امين. الله يستركم وصحة فطوركم كاع القناة البلاد. ربي يحفظك. واش راك حاب تربح؟ واش نربحوك؟ والله نخليكم الخيار، انا اللي قلت لك ونخليك، انا ما نشرطش، ما عنديش حتى شرط، انا اللي قلت لك واش كاين، وزير الداخلية واش قال لي؟ هيا قلت له مالا. احنا نسيو زهرنا ان شاء الله. خلاص، اما لا راك ربحت معنا micro-ondes offert par notre sponsor Géant، micro-ondes deuxième محطوط في الدار، مهني سخن كل. الله يسترك. الله الله. بارك الله فيك. وفيك بركه، شكرا notre sponsor Géant، يعطيك الصحة الاخ، شكرا. صحيت وصحة. صحيت، تحياتنا. إن شاء الله. صحيت، شكرا. كما شفتوا سيداتي وسادتي، انا على المباشر على قناة البلاد راح نربحوكم le maximum تاع les cadeaux. Numéro téléphone، ارقام الهاتف راهم في اسفل الشاشه، تقدروا تتصلوا بنا. L'émission تاعنا انسى تربح كل يوم على المباشر على قناة البلاد. كيفاش تتصلوا بنا؟ هام ليك رقم الهاتف، عندكم رقم من تقدروا تتصلوا بنا على المباشر. نذكركم la liste تاع les cadeaux اللي تقدروا تربحوهم معنا avec notre sponsor Géant. عندكم micro-ondes، plaque chauffante، les démos، cuisinière، four électrique، mixeur، téléviseur، climatiseur، chauffage، كل انواع تاع l'électroménager، كاع الخيرات راهم هنا حاضرين grâce à notre sponsor Géant. ناخذ مكالمه. الو، نعم، الو الو. الو. نعم. وعليكم السلام، لاباس؟ صحة فطورك. صحة فطورك الاخت، واش راكي؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله، انت مليح؟ الحمد لله، والله غير الحمد لله. من كي تعيطي؟ من عين دفلة. ايه، تحياتنا لعين الدفله. يسلمك، وتحياتنا لكم كامل، مسلمين عليكم كامل يحبوك. اه، ربي يحفظك، تحياتنا الخالصة للناس عين الدفله اللي نحبهم بزاف، عندي بزاف صحابي تماك اللي نحييهم. هاي يسلمك، مرحبا بك في عين دفلة. ربي يحفظك. كيفاش اجواء رمضان في عين الدفله؟ احكي لي شويه، est-ce que منرفزين شويه؟ Est-ce que لاباس الحمد لله، ولا غير الحمد لله. لا. اجواء رمضان يعني كاين البنة، كاين كلش الحمد لله. الحمد لله، الحالة calme، حاله calme. لا لا، الحمد لله، ربي يدومها نعمه. اللهم امين. احكي لنا اليوم كيفاش جاز النهار؟ جاز صعيب، خفيف؟ اليوم ولا غير كان فيه شوية سخانه وشوية تعب. ها؟ اليوم كانت السخانه قلت لك والتعب اليوم. واش طيبتي اليوم الاخت؟ واش طيبتي؟ اليوم درنا متوم. ايه، بديتي بالمفيد. اه. الله يبارك. وكاين شربه فريك. شربه فريك، متوم، ايه. اه، و gratin. Gratin. اي غاطا. حوجي حنا نكاع شدنا الكغاتان خير رمضان مره في العام نديروا اطباق تقليديه تاع بلادنا شدنا ال gratin gratin تما. نديرو التقليدي ونديرو العصري نخلطو شوي شوي. صح اه. بوراك وشلاضه وحنا فريناه. المليحه والسحور؟ سحور طعام. الله يبارك. نطرح عليك السؤال راح يكون مقطع. تفضل. نعم. راح يكون مقطع الاخت، السؤال راح يكون مقطع، راح تشوفي المقطع هذا ومن بعد موراها راح نطرح عليك السؤال، راح نحو باش تملئي الفراغات وعلى بالي تجيك سهله بالبزاف. ان شاء الله. شوفي في التلفاز وسمعي بالتليفون ورجعنا بالخبر ومن بعد نطرح عليك السؤال. وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. روحي للديسكوتيك، روحي للديسكوتيك. نظري تروحي مع عمتي؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلي على الوالدين ماليك، دخلي دخلي وجوه الشر تبقوا فيا كي الجراد مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي لا كروسه لا فراري لا جد مانيكم راح تاكل سيدي. دير دير تبهدل الجيران دير. Tu te rends pas compte تي mais فرتونه كبيره راهي في اللعب. هاكي كيما شفتي دوك قال لك فرتونه كبيره راهي في اللعب في الفيلم امرأتين اللي نذكركم الاخراج عمار تريبش مع الفنان القدير عثمان عليوات. Alors السؤال يقول فرتونه راهي في اللعب، ما هي القيمه الماليه التي قالها عثمان عليوات الممثل القدير لزوجته؟ وشنو هي القيمه الماليه؟ شحال؟ 10 ملايين. نقصي. 9. وحنا حبس يا حوجي احنا نحسبوا من 10 ل9، هذا عندك 3 هاي. شحال نقص؟ ها تعبني شويه. شحال كاين من ثانيه؟ شحال كاين من ثانيه؟ شحال كاين من ثانيه؟ 6. شحال الجواب؟ شحال؟ 6 ملايين. با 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 با. واش نقول لك الاخت؟ بالبركه عليك كي ربحتي. يسلمك صحيح. بصح واش ربحتي؟ حسنا يقولوا لي واش ربحتي؟ ماشي انا خاطيني يس انا ما واش ربحتي؟ ها قولوا لنا شا ربحته باش نقولوا لها. قالوا لي دبر راسك. مبروك عليك four électrique، بالبركه عليك الاخت. Four électrique صح avec notre sponsor Géant، بالبركه عليك. عجبك الحال الاخت؟ عجبني الحال صحيح، يعطيكم الصحة ونشكر قناة البلاد. ربي يحفظك ربي يحفظك. ونشكرك انت خصيصا. يعطيك الصحة ربي يعطيك متمنى ان شاء الله. هاوليك شوفي شحال شباب ال four، شوفي شحال شباب ال four، هاو ال four هاو ال four هاو شوفي الله يبارك. بالحناك بالحناك هكذاك ب les faussettes. يعطيك الصحة الاخت شكرا. ما تكوبيش باش ناخذ رقم الهاتف. Donc راهي بدات الحالة مليحة يعني بزاف les cadeaux، ما بقناش بزاف الوقت باش نربحوا لكم. نذكركم la liste تاع les cadeaux: les micro-ondes، les plaques chauffantes، les démos، les cuisinières، les fours électriques، les mixeurs، و la liste مازالها طويله. رانا على المباشر على قناه البلاد، l'émission واسمها حصه تاعكم انسى تربح، ولكن كما شفتوا كما راكم تسمعوا الناس هاي تربح. عيطوا لنا على هذا الرقم الهاتف اللي راهو في اسفل الشاشه وتقدروا تتصلوا بنا وتربحوا معنا جوائز شابين بزاف على المباشر. ابراهيم إربان معكم كما كل يوم على المباشر على قناة البلاد. دوك ضحكت كي شفت فكرت الفيلم امرأتين يعني ليامات، مع تحياتنا للفنان القدير عثمان عليوات اللي نحيوه بزاف ليامات. سيو ناخذ مكالمة مازال normalement ناخذ مكالمة. الو نعم. الو. الو. الو مساء الخير، واش راك عمو ça va؟ واش راه لاباس الحمد لله، وانتم بخير؟ الحمد لله يا ربي. الحمد لله الحمد لله. من كي تعيطي لنا الاخت؟ سلسبيل من ولاية البويرة. ايه تحياتنا الناس البويرة. ميرسي، صحة فطورك عمو ça va؟ الله يسلمك بنتي، والله الحمد لله، وانت لاباس؟ الحمد لله يا ربي. الحمد لله. شحال في عمرك الاخت؟ عمري 15 سنة. الله يبارك. على بها كي قلتي لي عمو شكيت يعني. تما تما normalement ال question راهي جايه normalement تساعدك. ان شاء الله يا ربي. راكي طيبي شويه الاخت. ايه. هذه ايه هذه ما قنعتنيش. ها أنا طيب. هذه ايه هذه يعني حسيت قنينه يعني خرجت دوك على المباشر. جبدي ربي قولي الصح، قري الصح، قولي الصح، قولي الصح، قولي الصح. شويه شويه. ها. شوية شوية parce que شوية شوية parce que في هذا العام ان شاء الله BEM. ايه، شو قلت لها؟ est-ce que طيبي طيب، est-ce que راكي طيبي؟ لعبت لي بالمشاعر، قالت لي زعما BEM وكذا. ها قولي لنا est-ce que طيبتي اليوم ولا لا؟ فهمينا. اليوم طيبت بوراك ودرت تحليه. ايه، واش البوراك؟ واش درتي البوراك؟ واش فيه؟ فيه viande hachée، فيه فرماج، فيه ودرت شوية كرافس، شوية حشيشه درتو هكذا. اه، جبتيني كرافس وحشيشه هايلة تاع سلاحف النينجا. هذا البوراك هذا مليحه، هايل هايل. واني نسمع في ماما كاي تقول لك قولي له viande hachée، viande hachée، قولي له قولي له. والتحليه واش درتي تحلية؟ درت تاع واسمو تاع تشينا. ها وشنو شاولا؟ واش هاد التحلية بتشينا؟ واش من التحلية تشينا؟ ماما ماما، قولي لها في ودنيها، معليش نديروا comme quoi ما سمعناش. قولي لها وشنو هي التحليه، وشنو هي التحليه؟ لا. تحلية البرتقال. إيه، كيفاه البرتقال؟ كيفاه جاي واسمو معجون وشنو؟ فاهمين هذه تحلية البرتقال. شديت التشينا وعصرتها ومن بعد واش درتي لها؟ قالت لها من بعد واش درتي لها؟ ما تبهدليناش ماما، قولي لنا كيفاش، قولي لها. معليش معليش، ما نحرقوكش على المباشر، معليش. السحور باش راكم تسحروا؟ قولي لنا. انا نسحر طعام. انا نسحروا طعام direct من الاخر، طعام ما كاش طعام باللبن بلا لبن؟ لا لا، باللبن ايه. با les cauchemars في الليل باللبن، اللبن واعر في الليل الاخت ها. ايه صح. ايه صح، معليش. المهم فقنا لك باللي ما طيبتيش اليوم، هذاك هو الصح. احنا كيف فقنا لك هذاك هو الصح. اما الباقي ان شاء الله تربحي معنا un cadeau offert par notre sponsor Géant. Bon، السؤال الجاي راح يكون مقطع، وان شاء الله باذن الله normalement كي تعرفي المسلسل هذا معروف يعني. شوفي، نبعث لك دوكا واحد المقطع تاع واحد المسلسل، وكي خلاص المقطع راح ن poser لك la question، راح نطرح عليك السؤال. ان شاء الله. اي بعيد عن المحاجب، معليش. المهم اليوم راكم معروضين عندي، هاك رد له رزقك نعرضوه. وعلى هادي راني فاهم كلش، وانا على قلت لك راكم ضياف عندي، راني فاهم. على بالي بلي l'estomac هي اللي خلاتكم ديروا هذا ال déplacement. نوري، شوف مع نوريه دير حتى لا ولا ديروا حبه بحاجة هكذا باش نذوقوهم، ولا ديروهم حارين مليح. حاضر مولاي. كي سماك الله؟ تانزون. façon اليوم هاك راح تلحس صباعتيك. وقال ماكش فاهمني مولاي. كيف مش فاهم؟ حنا تفاهمنا على زوج. Alors السؤال يقول: ما هو عدد المحاجب الذي طلبه عاشور العاشر من النوري بلاحة الله يرحمه؟ ما هو عدد المحاجب الذي طلبه عاشور العاشر الفنان القدير صلاح أوقروت ربي يجيب له شفاء من النوري بلاحة ربي يرحمه؟ شحال من حبة محاجب الأخت؟ ستة. ستة؟ ستة ما يديروا والو. معليش عاوني شوية. طلعي زيدي الفوق. 12. شحال فيه juillet؟ شحال فيه من نهار؟ 30. Juillet، قلنا juillet. ايه، 29. لا لا، ما كاش، زيدي. 31. با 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 با. الحمد لله يا ربي. واش نربحوا لها؟ عاودوا لي با با باك. واش ربحتي؟ واش اسمك الاخت؟ فكريني. سلسبيل. سلسبيل. ايه. خلعتيني، حسبت لي شرشبيل، شنو نقول لك؟ ها وين راهم السنة في الرنقه. سلسبيل، هاكي ربحتي معنا un très beau mixeur offert par notre sponsor Géant، mixeur شباب بالبزاف. Merci beaucoup، merci beaucoup، نشكركم من هذا المنبر وصحة خاصكم. يعطيك الصحة. ما انت في عمرك 15 سنة وما تطيبيش، ما تعرفيش قيمة ال mixeur، يعني ما تقدريش تفرحي معنا على المباشر. ماماك تعرف قيمة ال mixeur. يعطيك الصحة الأخت، يعطيك الصحة. إن شاء الله تجيبي ال BEM، إن شاء الله تجيبي ال BEM. شكرا. اليوم لاباس ها، les cadeaux، les mixeurs، les fours، les cuisinières، قلشناكم اليوم على المباشر. راهو مازال، ونذكركم باللي l'émission تاعكم نساء تربح كل يوم على المباشر على قناة البلاد. ناخذ اخر مكالمة على المباشر. الو، نعم. الو، السلام عليكم. السلام، واش راك الاخ؟ لاباس؟ الله يسلمك اخي ابراهيم، صح فطورك. صح فطورك الاخ، واش راك؟ والله في نعمه الحمد لله يا اخي ابراهيم، راني مانيش مصدق باللي راني حكمتكم. يا خويا والله غير الشرف لينا، مرحبا بك. الله يحفظكم ان شاء الله. راني في شحال من رمضان وانا نتبع ونحاول اليوم الحمد لله. كيفاش اكتشفت الحصة تاعنا؟ قلنا. انا من الناس اللي يتبعوا قناة البلاد. الحمد لله الحمد لله، هاي الهضرة الشابة. يحفظ رايك. هاي الهضرة الشابة، راك تعيطنا من الجلفه يا اخي، هكذا قالوا لي بيعوا لي. من الجلفه صحيح، من الجلفه. تحياتنا الناس الجلفه اللي نحييهم بزاف. الله يسلمك، ربي يحفظك ان شاء الله. الحمد لله. alors شنو الطبق اللي تحبه انت بزاف؟ وشنو هو الطبق؟ انا يتسمى كما يقول لك نحب الطعام الكسكس. الكسكس مع الفطور؟ لا لا، هذه خارج الكسكس نسحروا به احنا، الطعام مع التمر والحليب. ها بديتنا بالسحور، ها رحنا الفطور هو نبداو من بعد سهل، بديتنا من التالي. الفطور اخي ابراهيم الشوربة فريك هي الطبق الرئيسي. ايه، ومن بعد موراها؟ ومن بعد موراها يجي الحوايج الاخرى، البوراك ويجي الحوايج الاخرى، راك عارف. الحوايج الاخرى يعني حوايج، المهم حوايج أخرى. المهم انا ناكلو وخلاص. ناكلو خلاص صحيح. هذا ما كان، هذا ما كان. على كل حال نطرح عليك السؤال. تفضل. الله يحفظك. سهل يا اخي ابراهيم، ساعدني الله يحفظك. ماشي مشكل، ان شاء الله فيها خير. وشنو صعيب شوية؟ زهرك في سؤال شوية صعيب. ان شاء الله يكون سهل. اك واجد؟ أنا واجد. في أي بلد تمارس فيه حمل الزوجة ويتسابق الرجال حاملين زوجاتهم على ظهورهم؟ حب يقول في أي بلد، وش من بلاد اللي تمارس فيه حمل الزوجة، شغل لعبة وين الرجال يرفدوا نساء فوق ظهورهم ويديروا la course، كل واحد رافد مرته فوق ظهره ويديروا la course ويشوفوا شكون يربح. وش من بلاد؟ واش من بلاد؟ راني نخمم. اكتب جوجل في أي بلد تمارس فيه حمل الزوجة ويتسابق الرجال حاملين زوجاتهم على ظهورهم. ما عندكش اقتراحات أخي إبراهيم؟ ها؟ ما عندكش اقتراحات؟ اقتراحات، نعطيك ثلاث اقتراحات. الله يحفظك. هيا صح، عندك شوف هولندا، أستراليا، فنلندا. الله أعلم هولندا. لا لا زيد. وشنو هي الاخرين؟ شوف عندك النمسا، عندك فنلندا، عندك هولندا. النمسا. لا لا زيد نعاود لك واش كاين ثاني. زيد عاود لي والله يا اخي ابراهيم. صح، كاين هولندا هكذا تبع مليح. ايه البرتغال وفنلندا. فنلندا. با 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 با. كنا قادرين نجيبوا السحور هكذاك. على كل حال مبروك عليك. Mixeur شباب بزاف offert par notre sponsor Géant. Mixeur بالبركة عليك. Mixeur سمعتوا شنو هو ال cadeau تاعك؟ الله يبارك فيك. ها حطوه تماك الله يبارك، محطوط هاوليك شاب في الكرتون يلحقك الجلفه ان شاء الله. يعطي ربي يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. دعينا بالخير ان شاء الله، يعطيك الصحة. خلاص راح خلاص c'est bon. Alors يعطيكم الصحة سيداتي سادتي. Donc نذكركم l'émission تاعكم حصتكم انسى تربح، رانا كل يوم معكم على المباشر على قناة البلاد، ونعطوكم الفرصة باش تربحوا معنا des cadeaux شبيب بزاف offerts par notre sponsor Géant اللي كيما راكم تشوفوا راهم مقلشكم كل ليلة على قناة البلاد على المباشر. ابراهيم اربان معكم. Les micro-ondes، les plaques chauffantes، les démos، les cuisinières، les fours électriques، les mixeurs، les téléviseurs، les chauffages، les climatiseurs، كاع الانواع تاع l'électroménager. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، شكرا على المتابعة. غدوه ان شاء الله نعاودوا نولوا 10:30 11 10:30 10، تقدروش تعرفوا في اي وقت نقدروا نخرجوا لكم. Mais une chose est sûre راح تربحوا معنا des cadeaux شابين بالبزاف. يعطيكم الصحة وما تنساوش صحة سحوركم وتبقوا على خير.